سلام وبركات عليكم ومرحبا بكم مجددا في قناة ال social بالدارجة، سلسلة ال social بالدارجة أكاديمي. من بعد ما هضرنا على التكوين في ميدان العمل الاجتماعي بمؤسسات التكوين المهني، وتكلمنا كذلك على la formation des assistants médico-sociaux في les SPITS، اليوم غادي نهضروا على التكوين بالمعهد الوطني للعمل الاجتماعي بطنجة. قبل ما نبداو ما تنساوش تضغطوا زر اشتراك باش يوصلكم كل جديد، وتخليو لي like الى عجبكم المحتوى. على بركة الله غادي نبداو اولا ب la présentation ديال l'institut. بالنسبة لهذا المعهد هذا كاين في طنجه، ما تابعش للجامعه، هو عبارة عن مؤسسة ديال التعليم العالي اللي تم الاحداث ديالها سنة 1981 من طرف السلطة الحكومية المكلفه بالشؤون الاجتماعية. كذلك كيتعتبر هذا المعهد مرجع في التكوين والبحث الاجتماعي والتنمية الاجتماعية لا على المستوى الوطني ولا على المستوى الافريقي، وكيقوم طبعا بتكوين اطر متوسطه وعليا في المجال الاجتماعي اللي كتكون قادرة على العمل مع الفئات الهشه اللي في وضعيات اجتماعية متنوعة، سواء افراد او مجموعات، باش انها تحل لهم المشاكل ديالهم الاجتماعية اللي كيعاونوا منها ويتم الادماج ديالهم في المجتمع. حاليا كاينين فيه بزاف ديال المسالك، لا بالنسبة للسلك الاول ولا السلك الثاني، وكذلك فتحوا حتى المجال ديال الدكتوراه. بالنسبة للمهام عنده مهام متعددة، منها تنظيم التداريب والملتقيات والندوات ودورات ديال التكوين، فائدة العاملين بالقطاعين العام والخاص والمقاولات العمومية اللي عندهم علاقة بالعمل الاجتماعي، كذلك إعداد ووضع برامج ديال البحث العلمي الخاصة به، وكذلك المشاركة في برامج ديال البحث الجهوية والوطنية والدولية، وإنجاز دراسات وخبرات جديدة، وإحداث محاضن للمقاولات. حاليا كاين المسار ديال الخدمة الاجتماعية والمسار ديال التنشيط الاجتماعي بالنسبة للإجازة المهنية، كاين كذلك الماستر والدكتوراه غادي نهضروا عليها لاحقا. بالنسبة للاهداف ديال التكوين، بطبيعة الحال التعرف على الاسس النظرية للعمل الاجتماعي، اكتشاف اهم ادوار المهنيين في المجال، اكتساب موقف اخلاقي بالنسبة لممارسة التدخل الاجتماعي، المساهمة في ترقيه الاشخاص وتعزيز الاستقلالية ديالهم، تطوير المهارات التحليلية واعاده النظر بالنسبة للممارسات المهنية، استخدام الوساطة يعني ما امكن في التنشئه الاجتماعية ديال الافراد والجماعات وفي البيئة ديالهم، تطوير المعرفة حول السياسات والتشريعات وشبكات الفاعلين اللي كيخدموا في مجال العمل الاجتماعي. بالنسبة la première année كاين فيها bien sûr جوج ديال les semestres، هادو هما les modules اللي كاينين 7 ديال les modules في كل semestre، يعني القراية تبارك الله وصل عندي trop chargée. هادو les selon les feedbacks اللي خديت من عند الناس اللي قراو في l'INAS، كان عندهم يعني l'introduction ديال le travail social، connaissances de base en droit humain، le travail social et les sciences humaines، famille et droit, économie et gestion, éléments et définition et de communication, langue et communication. Le semestre الثاني كاين transformation sociale et enjeux de société, principes et méthodes d'intervention du travail social, méthode d'enquête, connaissance de la personne et relations d'aide, législation sociale et intervention, informatique et langue, activité d'intégration professionnelle. في السنة الثانية كاين les pratiques ديال le travail social، les connaissances، يعني كنبداو في la spécialisation، les problématiques spécifiques et l'animation sociale, techniques et outils de gestion, communication professionnelle et langue. Le semestre الرابع فيه l'organisation communautaire, l'analyse des problèmes sociaux, méthodologie et éthique de la recherche en travail social, législation spécifique, outils de gestion et langue et activités d'intégration professionnelle. بالنسبة la spécialisation، donc كاين اللي كيمشي في le parcours ديال le service social وكاين اللي كيمشي في le parcours ديال l'animation sociale، donc كاينين des différences ديال les modules. في le parcours ديال le service social كاين la dynamique de groupe et gestion de ressources, méthode d'enquête. Cadre professionnel, dynamique sociétale et organisation, législation sociale, planification et gestion de projets sociaux, médiation et langue, politique sociale, genre et représentation sociale et par la suite كاين le stage professionnel. Le parcours ديال l'animation sociale فيه animation sociale et médiation, management et de l'animation sociale, planification et gestion de projets d'animation sociale, informatique et langue, dynamique territoriale et politique publique sectorielle, organisation, groupe et loisirs, environnement institutionnel et animation du territoire, dynamique de groupe et gestion de ressources et les méthodes d'enquête. Et bien sûr, في la fin, le stage professionnel. Donc بالنسبة للطاقة الاستيعابيه دازت من 60 ل 120 récemment، وكل عام كيكون le lancement ديال le concours باش كيدخلوا les nouveaux bacheliers. كيكون فيها bien évidemment la présélection et le concours par la suite. وكيخليو لكم هنايا الوثائق اللي كتخصكم بالنسبة للتسجيل: شهادة مدرسيه، نسخه مصدق عليها ديال بطاقة التعريف الوطنيه، النسخ الاصلية ولا المصدق عليها من بيان الامتحانين الوطني والجهوي، ووصل ديال التسجيل القبلي حيت كيكون la préinscription، وصل التسجيل القبلي عبر الرابط مثلا اللي كيكون تما. مثلا هذا خديت la capture d'écran ديال le dernier concours اللي داز في juillet. بالنسبة للشروط ديال التسجيل غادي نخليهم لكم اسفل الفيديو كذلك. ضروري خاص يكون عندكم شهادة ديال الباك، يعني جميع التخصصات كتكون مقبوله، وكيكون الملف ديال الترشيح كيدوز اولا من الدراسة والانتقال الاولي، و par la suite كيكون المباراة الكتابية وكذلك الاختبار الشفوي. صراحة من بين الحوايج اللي زوينة بزاف في المعهد انهم زادوا le cycle ديال الماستر اللي فيه جوج ديال الشعب: ال management des établissements sociaux و l'ingénierie du travail social et le développement territorial، وكذلك سلك الدكتوراه اللي فيه le développement social. وهادشي كيبين الاهتمام بالعمل الاجتماعي والتطوير ديالو. شهادة حق في خريجين المعهد العالي للعمل الاجتماعي بطنجة كيتشهد لهم بالكفاءة والضمير الحي، سواء خدموا في القطاع العام مع وزارة التضامن الإدماج الاجتماعي والأسرة، أو لا وزارة العدل، أو المؤسسات الخاصة، أو الجمعيات. الجودة ديال الخدمات اللي كيقدموها رائعة جدا، منظمين في العمل ديالهم وكيحبوا هذه المهنة، وهذه كتبقى يعني تجربة ديالي شخصية معهم في أكثر من فرصة اللي كنتعامل معهم. اذا الفيديو ديالنا وصل للنهاية ديالو، كنتمنى ان المحتوى يكون مفيد بالنسبة لكم. اذا كان عندكم اي تساؤل خليوه لي اسفل الفيديو، باش الا كانت الفرصة نستضيفوا طالب عفوا او لا خريج ديال l'INAS يجاوب على تفاصيل ديال la formation. كنشكركم بزاف على المتابعة ديالكم ونهاركم مبروك.